هذا 900 راهم يحفروا له ياك. راني من ال tour numéro 1 تاع ال site تاعنا، tour numéro 1، îlot 1، site 1، 1800 site 1. هام لي كيفاش راهم يحفروا ال tour. هنا راح يجي بولفار، ومن بعد عندك من هنايا هذه هي ال trois وال quatre وال cinq من هذه الجهه. راني من ال tour numéro 1، الدخله تاعو ماشي من جهه ال trois، ال tour numéro 1 شغل le dos تاع ال bâtiment جاي من جهه ال bâtiment trois. صافي عاملي عمي فاتح وراهم يحفروا هنا باش يديروا زوج باطيمات، وانت هاي ديك الباطيمه تاعك trois. وراهم ليك هنا وراهم يحفروا. هذه ال trois ال quatre وال cinq من جهة الجهة الخلفية.